قدم شويه. راح ابدا فيلم فيلمي c'est bon. كاين كاع خير من les journalistes في كلشي غير صالحه تاع بصح. السلام عليكم، انا في ليون اليوم. قدو يوسف جاو من لوزان، من la Suisse. واش تقولوا les supporters تاع الياسما؟ السلام عليكم. Bon، الحمد لله، ça fait plaisir لقينا خوتنا هنا تاع الياسما يطلعوا فينا، رانا فرحانين بزاف، وان شاء الله ان شاء الله فيها خير، يولي خونا يوسف ان شاء الله، وان شاء الله نزيدوا نزهاو كيما اليوم Coupe d'Afrique، وان شاء الله نزيدوا نفرحوهم اكثر ما اكثر ان شاء الله. السلام عليكم خونا يوسف. ان شاء الله. واش تقول لهم؟ نقول لهم باللي قريب نولي. قريب، ربي مكتوب تاع ربي ان شاء الله. وقفوا معايا كاع les supporters في الجزائر، في وهران، شكرهم بزاف بزاف. ان شاء الله مازال هذيك الاغنيه تاع جيلالي يوسف بلايلي تعاود تولي ان شاء الله. تعاود تولي 10 10. يعطيكم الصحه.